السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين الأوفياء، bienvenido a mi canal بشرى إسبانيا. اليوم جيت نبارطاجي معكم هذا الفيديو على البطاطس، يعني كل شيء عشاق البطاطس، لا من الصغير ولا من الكبير. بالنسبة لإسبانيا عندنا هاد البطاطا رائعة جدا للطياب ولا الفريت. بطاطا ديال سانلوكار غزاله بزاف، كتجي مرمله حيت كيغرسوها اصلا في الرمل، ملي كتباع كتكون باقي فيها الرملة، يعني بطاطا رائعة. جبت لكم الطريقة كيفاش تجمدوها تبقى لكم يعني جاهزة للقلي، ما تهز لا زيت لا حتى حاجة. كتغسلوا البطاطس ديالكم، كتقطعوها شرائح طويلة رقيقه مغليطه، كتسلقوها في الماء غليان مده تقريبا 10 دقائق حتى لربع ساعة، ما تخليوهاش تطيب بزاف. كتصفيو عليها ديك الماء وتخليوها تقطر، من بعد كتطلقوها على واحد المنديل وورق غذائي وتخليوها تنشف جيدا، يعني نشفوها من الماء مزيان حتى تولي السيكه ناشفة. ومي تنشف معكم كتجمعوها وديروها في البلاستيك غذائي وكتدخلوها المجمد. كما تبغيو تقليو البطاطا كتجبدوا وتقليو وبالصحه والراحة. خلوش عليا من لايك والاشتراك وشي تعليق محفز. موفقين جميعا.